تولي تروح لك فدوه وعلي. ها ويا من قاعد تحكي؟ ويا تاج راسك. شنو تاج راسي؟ شنو؟ تاج راسك، يلا ولي. الله يا ربي. يلا ولي. الناس من تكبر تعقل، انت لا. ولي تبسز. هاي ايش مالها تبكي؟ غير من سوالف ابنك. عمي فاطمه، ايش فيك؟ تعال تعال. جيت. تعال عمي تعال. يعني شبيه؟ ابنك مشلت البنات ذني الخاص ويروح وياها، وانا شو اسوي؟ شنو ذنبي؟ دي يخون بيه، كل شيء مسوي له حتى لو مقصرة بحقه. الله يطيح حظك كاظم، امشي وياي امشي وياي، تعال امشي. كاظم، يا مخواتك وين بنات الشارع؟ قاعد بنت الشارع بشرفك احسن من مرتك؟ قم قم، اللي احكي وياك، قم، ما تستحق. بنت الشارع تخلي على راسك، وهاي بنت الاصول تدوس رجليك. الله يطيح حظك، انت ما تستحي تغيرون انت. يابا ما اريدها وكارهها، بزعت منها. شنو كرهها؟ شنو كرهها؟ انت ما تستحي كاظم، وشلون تستحي بوجهي؟ انت ما تستحي؟ ما تستحي؟ ما تستحي؟